موزاييك FM، الإذاعة الأولى في تونس. سايس خوك. الأحمد الرياضي بمساهمة حتى شيء. اي نعم، حتى شيء، حتى شيء لمزية العربي. أعزائي المستمعين، سيدي خويا، كرة القدم والعمود الفقهي والأشياء ونعجبك سيدي خويا، وأنا ألماني من المنبر هذا ما نجم نقول لكم كان أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من الأحمد الرياضي. فهمتني سيدي خويا؟ وينك يا مخ بابا؟ لتوا لجيت؟ اي يا غالي يا حميدة يا جميل، كيف هي الأمور يا حبيبي؟ ويا جبل ما يهزك ريح. تي لا، تي ماني نحكي مع جماعة l'Étoile، حبيت ناخذ commission على الفلوس اللي جاية حبيبي، coupable. بالله بالله سيدي خويا، هذا الكلام اللي عندك باش تحكيه؟ لا يا غالي يا جميل، نستنى فيك انتي باش تعطيني المعلومات. يلا يا حميدة، اش عندك باش تحكي واش عندك باش تقول؟ لا لا سيدي خويا، انا ما عندي ما نحكي وما عندي ما نقول، فهمتني؟ وما نحبش وما نجمش نتكلم، لانه سيدي خويا ساعات السكيت باهي. كان نحكي سيدي خويا وكان ندخل في الامور اللي نحب نحكيها باش تولي امور اخرى، لانه ساعات كان نحكي الدمعة تو تسيل وحدها. تعرف عليه سيدي خويا تسيل وحدها ولا؟ فاهم انت علاش انا موجوع اليوم ولا؟ عمري ما حكيت باللغة هذه. شفما يا حميدة، شفما يا غالي، اللطف عليك، شبيك موجوع؟ نقولك سيدي خويا، الدمعة تسيل على خاطر في بلادي سيدي خويا المرأة شاقية وتخدم في الفلاحة على زوز فرنك بعد نهار كامل تحت الشمس سيدي خويا، وفي البرد من غير حتى راحة. سيدي خويا حبيت نقولك اللي الدمعة تسيل على خاطر في بلادي المرأة اللي هي شكون؟ اللي هي أمي وأختك وأختي، يعلم بيها ربي، لا يخموا فيها ولا يخموا باش يحميوها، وقتاش يتذكروها سيدي خويا. يا لطيف يا حميدة، في هذه غلبتني، هاني ساكت. اسكت، ما كان حبلك ربي تحكي. وقتاش يتذكروها؟ يتذكروها من بعد ما تموت، بعد ما تموت في كميون هزتها من غير حتى حماية تقول عليها غنم. وقتها نتذكروا القوانين والحماية ومكانة المرأة. سيدي خويا حبيت نقولك اللي الدمعة اللي سالت خاطر فما رجال راكدة تبعث في نساها تخدم وتنحيلها فلوسها وطامع في جهدها وفي عرقها. حبيت نقولك اللي الدمعة هذه سالت خاطر المرأة هذيك هي تونس، خاطر المرأة هذيك ما تلفت لها حتى حد، واليوم تذكروها ولا قالك لا حكومة ولا سيدي ذكري وحتى حد ما يتحمل المسؤولية. ما شكون سيدي خويا يتحمل المسؤولية؟ فهمتني؟ شكون؟ اي يا غالي، شكون يتحمل المسؤولية؟ اي صحيح سيدي خويا، احنا الكلنا نتحملوا المسؤولية، تونس كاملة تتحمل المسؤولية. تعرف علاش سيدي خويا؟ علاش يا غالي؟ قل لي. خاطرنا سكتنا على حقوقنا سيدي خويا، وخلينا الامور هذه الكل توصل هكا وتصير، وما غير ما تقول لي غرغر يا غراب وكالريقة ذاك. انتهى بابا سيدي خويا، فهمتني؟ سايس خوك.